بعجينه وحده غندير واحد 2 مملحات بالخضر وبالطون. غندوز نشوفوا الطريقه ديالهم والمقادير. في المقيله غنديروا شويه ديال الزيت البلديه، وغنديروا الفلافل الالوان والبصله الخضاريه. بالنسبه للعطريه هنا شويه ديال المعدنوس، ورقه سيدنا موسى، شويه ديال الملحه التحميره، شويه ديال الكركم والزعتر. غنخلي كلشي ينزل لينا الفلافل وصبنا الفرن. طبت لنا الحشوه الاولى. دابا غنضيف عليها، درت هنايا 2 بيضات اللي قطعتهم اولا تحكوهم بالحكاكه الغليظه، شويه ديال الزيتون وشويه ديال الثوم. الكميه تيبقى على حسب الفلافل اللي غديروا والبصله. صافي نحرك هذا الحشوه ديالنا غير واحد شويه، يعني راه طافيه خارج النار، يعني طافيه عليها البوطه. صافي نخليها حتى تبرد ونحركوا ونعمروا بها. صافي في الاخير غنزيد واحد شويه ديال الفرماج احمر، اولا تزيدوا الفرماج مثلث اولا مربع اللي بغيتو. هنايا باط فيتي اللي غنطلقها، اللي فايت درتها معكم فيديو، غنطلقها مزيان. صافي طلقت باط فيتي ديالي على هذا الشكل. صافي كندير الحشوه هنايا في الجنب. صافي وكنطوي على هذا الشكل وكنقسم بهذا المرشم هذا. صافي كنحصل على هاد لي شوسون هكا كيجيو زوينين بهذه الطريقه. صافي كنكملوا. وشكل اخر تنقطعوا هكا قطع مربعه وكنديروا الحشوه الوسط وتندير القطعه الثانيه فوقها هكا مزيان، وكنضرب نضغط هكا في الجوانب وكندير بهذا المرشم صغيور. صافي كنحصل على الشكل الثاني ديال المملحات. صافي الشكل الثاني تنقطعوا هكا مستطيلات او مربعات، كندير الحشوه الوسط وكندير الجزء الاخر من الفوق من الفوق. صافي وكنضغط هكا بيدي مزيان باش العجينه تلصق، وكنقطع بالمرشم. شويه ديال التحميره مع الزيت البلديه وشويه د الماء اللي غندهنوا بهم. صافي ونبقاو ندهنوا بهم ونديرو في الفران 180 درجه، شاعل من التحت ومن الفوق. هذا هو الشكل النهائي ديال المملحات ديالنا. كنتمنى تجربوهم في هذا الشهر الكريم وبالصحه والراحه.